السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل وصفة كتير سهلة وكتير لذيذة. حنعمل معكرونة بالخضار مع شرايح الجبنة بصلصة البندورة. وصفة جدا سهلة ما بتاخد كتير وقت، والحلو انه ما بدها كتير جلي. حنعملها بمقلاية واحدة بس. بنصحكم تجربوها، كتير حتعجبكم تعجب عيلتكم. بشوية زيت منقلي بصلة صغيرة مفرومة حتى تدبل بشكل كامل. بس تدبل منضيف عليها كوب ذرة وكوب فطر. نخلط المكونات مع بعضها ومنضيف البهارات. بيلزملنا ملعقة صغيرة توم بودرة، ملعقة صغيرة أوريغانو، ربع ملعقة صغيرة فلفل أسود، وربع ملعقة صغيرة فلفل أحمر حلو. النوع اللي ما متوفر عندكم بتبدلوه بنوع تاني. بدي أضيف عليهم مكعب مرق خضار، فيكم تستغنوا عنه وتعوضوه بالبهارات. وهلأ بدنا نضيف المعكرونة. عم بستعمل هون معكرونة الصدف، عندي هون 2 كوب. طبعا فيكم تستعملوا أي نوع متوفر عندكم من المعكرونة. المعكرونة حتنسلق بمية البندورة ومع البهارات كمان، فحتاخد النكهة كاملة. وهلأ بدنا نضيف ملعقتين كبار مليانين من معجون الطماطم. ما منضيف أكتر من هيك كرمال ما تطلع الصوص كثيفة عنا، بدنا إياها سائلة حتى تستوي المعكرونة وما تطلع معجنة. بيلزملنا 5 أكواب مي مغلية، منضيفهم على المكونات ومنخلط بشكل جيد حتى يمتزجوا بشكل كامل. لازم المي تكون مغلية عنا، ونخلي شوية مي زيادة كمان على جنب سخنة حتى نضيفها دغري في حال حسيناها نشفت وإسا ما استوت 100% عنا. منملح حسب الرغبة، وبهالمرحلة كمان نتذوق الصوص ونشوف إذا بدها أي بهارات زيادة، وإذا بدنا نعدل أي شي عليها منعدله بهيدي المرحلة. منغطي على المعكرونة حتى تستوي عنا بشكل كامل، بس ضروري نقلبها كل دقيقتين تقريبا أو 3 دقايق حتى ما تلزق عنا من تحت. النار بدها تكون وسط، ما تخلوا النار هادية حتى ما تطلع معجنة عنا. بدنا اياها بهيدا الشكل تستوي بشكل كامل مثل ما قلت. اذا حسيتوا ناقصها مي فيكم تضيفوا لها شوية مي تخلوها تكمل تستوي، ما بيأثر ابدا، تستوي بشكل كتير منيح. بس استوت المعكرونة بشكل كامل حضيف عليها 3 شرائح من الجبن المطبوخ. فيكم تستعملوا اي نوع شرائح، فيكم تشيدر، فيكم ايمونتال، في كتير انواع. تستعملوا النوع اللي انتو بتحبوه. هول شرائح الجبنة نفس اللي بنستعملن على البرجر، حنستعملن هون. حيدوبوا بشكل كتير حلو. أول شي ممكن تحسون كبتلوا بمحل واحد، بس هن على الحرارة دغري حيدوبوا ويتوزعوا عنا ويعطونا قوام كريمي كتير طيب وكتير حلو. نقطة مهمة هون، ما بدنا النار قوية، النار بدها تكون كتير خفيفة حتى آخر شي بس نحسها توزعت تقريبا بشكل كامل. بنطفي النار ونخليها تدوب على الحرارة، ما بدنا نشد عليها. وكمان بهيدي المرحلة إذا حسيتوها شوي ناشفة عبالكن ياها كريمي أكتر، بتضيفوا شوية مي قليل ما منكتر، وبتخلطوا على نار خفيفة بتلاقوها رجعت كريمي ورجعت قوامها كتير حلو. كمان الحلو فيها لو صارت دافية شوي الجبنة ما بتجمد عنا كتير وما بيصير قوامها صعب للمعكرونة، بالعكس بتضلها كريمية كتير طيبة وكتير لذيذة. بنصحكن تجربوها. فيكن تزينوها ببقدونس، وطبعا فيكن بلا تزيين دغري بتتقدم سخنة. وهيك بنكون خلصنا الوصفة. فعلا من الوصفات اللي كتير سهلة وكتير طيبة. بنصحكم تجربوها وتعملوها لعيلتكم، تعطوني رأيكم فيها. صحتين وهنا.